يا ربي السلامه، كل شي غالي، ما تقدر تحط يدك على حتى حاجه. ما خلاو للمسكينه شنو يدير راسو، يا ربي السلامه. ايوا اشنو غادي ندير بهاد 100 درهم؟ واش نشري اللحم؟ واش نشري الخضره؟ لا قوان مشكلة هادي. وإلا شريت الزيت ما يبقى لياش باش نشري اللحم، وإلا شريت اللحم ما غيبقاش ليا باش نشري الخضره. ايوا زيد عليها البوطه، مشكلة هادي، علامة من علامات الساعة تنوض فينا شي مجاعه، يا ربي السلامه. ماشي طامو هادي اللي جايه، يا حشومتي يا حشومتي. اليوم اش غادي ندير؟ اش غادي نقول؟ ما شريت والو بهاد الدريهمات، عيت ما ندور في السوق، نتشوه اليوم قدامها. ايوا ما عندي ما ندير. اهلا خالتي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ اش اخبارك؟ ومودي هادي ما شفناك، ياك لاباس؟ ايوا نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. كي دايرين الدريات؟ لاباس عليهم؟ كلشي بخير؟ كي داير عمي قويدر؟ شي اخبار عليه؟ اهلا طاما، اش اخبارك؟ ايوا حتى انا جيت نتقدى شويه. ايوا السوق اختي تبدل، ما بقى كيما كان، عييت ما ندور فيه. وحتى انا صيفطتني خالتي، ما قدتش تنوض اليوم من الفراش، عيانه شوية مع الجو بدا يتبدل. ايوا داكشي علاش قلت لها خالتي غير جلسي، انا نمشي نتقدى اليوم. ايوا ما يكون بس عندها، دابا ندوز عندكم في العشية نشوفها ونسلم عليها. ايوا يلا خالتي ندورو شوية في السوق، منها نتوانسو ومنها نتحدثو شوية. شحال هادي ما شفناك، والله الا توحشتك. واخا واخا. اش غندير دابا يا امي؟ انت على حشومه يا شوهتي اليوم، شوها يا لطيف. شنو قلتي يا خالتي؟ لا لا والو، يلا يلا ندورو شوية في السوق، شوفي الاثمنه بعينك. انا راني دارت قبل منك وتقديت شي شوية وصافي على قد الحال. يلا ندور معاك نونسك. بشحال بطاطا الشريف؟ و260 الشريفة، شحال غادي نعبر ليك؟ يا ربي السلامة، شنو كتقول؟ ياك كانت غير ب2 دراهم، يا ربي السلامة باغي نطيرو. وضحكتي ديال الشريفة، والله الا جبتي ليا الضحكة. راه واقيلا شحال هادي ما خرجتي، ولا ما عندكش واقيلا التلفازة تشوفها شنو واقع في العالم. وانا بعدا جبتي ليا البكيه. قال لك جبت لك الضحكة. المسكين في هذا الوقت ما يقدرش يعيش معاكم. ايوا هاد الزمان صعاب، واش الخضرة ولا تغلى من اللحم والزيت والدقيق؟ اودي يا الشريفة ما كرهناش، وكل شي مكرفص، وحتى حنايا مكرفصين. راه كنشريو السلعة غالية وكنجيبوها في المازوت، طوموبيلات والمركوب باش توصل حتى لعندنا هنايا، وكتخسر لينا وتضيع لينا مع هاد الغلا، وما بقاوش الناس قادين يشريو، والسلعة كتبقى لينا وكتخسر لينا. ما عرفنا ما نديرو. ايوا سمعي يا طامو على ودنك، سمعي. ايوا هادشي بزاف بزاف، هادشي كتر، وراه ما كنهضروش حتى حنايا، ما كنهضروش غير ساكتين. وياها خالتي، ايوا الله يشوف من حال الضعيف. نوجد لك خالتي شكويس تاع اتاي ولا بغيتي القهوة؟ ايوا ديري شي كويس تاع اتاي. وما قلتلكش خالتي، اليوم تلاقيت مامي السعديه في السوق. ايوا العافية نايضه في السوق، كل شي غلا خالتي، القضية قصاحت وقصحت على المسكين بزاف. وام السعديه مسكينه ما لقاتش علاش تحط يديها، الله يحسن العوان. ايوا راكي عارفه امي السعديه مبليه بالشكاوي، ايوا كنت تصيب تاخد كل شي بلاش. وكن شتيها مسكينه حالتها حاله. ايوا قالت لي ان شاء الله في العشية غتجي تطلع عليك. ملي سمعت بك مريضه قالت ضروري نجي نشوف خالتك. ايوا مسكينه حالتها تشفي العدو. ايوا الله يحسن عوانها، راجلها هارب عليها ومخلي ليها المسؤولية، وزيد عندها بنات خوتها من العروبية. ايوا مسكينه كريمة، واخا هكاك واخا تشوفيها هكاك كتبغي دير الخير. ايوا شوفي تبارك الله بنات خوها مهليه فيهم، واخا ما عندهاش تجبد من هنا وتجبد من هنا وتعطيهم. ايوا الله يكثر من مثالها. يا ربي تخلات، سبحان الله عمرها طويل. ها هي جات. انا غادي نوض خالتي نحليها الباب. نوضي خالتي جلسي في الصالون، انا نوجد لكم اتاي. وها هي جات بعدا تونسك شوية وتنسي الهم شوية وتنسيك المرض. نهارك مبروك الحاجة، وكيف بقيتي؟ ايوا راني جيت نطلع عليك، ما هنانيش خاطري ملي تلاقيت طام الصباح مسكينه غادا للسوق. ايوا سولتها قلتها كيف بقات الحاجة؟ ايوا قالت لي يا حاجة مريضه ما قداش تنوض. ايوا جيت نطلع عليك، ما هنانيش خاطري والله. انا عارفه عزيز عليك السوق، عزيز عليك تقداي وتشوفي السوق كي داير. ايوا قلت هادي شي مرضى خايبة هادي. ايوا كي بقيتي شوية؟ وياه عيانة شوية مع هاد الريح، ما قديتش نوض. ايوا الله يرضي عليها طامو، قالت لي نمشي انا نتقضى. ايوا واخا انا عارفاها ما تعرف لا تقضى لا والو. ايوا والفات الجلالي هو اللي كيتقضى كلشي. ايوا كيف دايرة؟ كي دايرين البنات؟ اش خبر هذاك الصقع تاع قويدر؟ سوليني غير على راسي اش من صقع. ايوا دابا يتساس وتساس من الفلوس وما يبقى عنده حتى ريال ويجي عندي ويرجع للمرقد. دوزي تجلسي. ايوا واش نهضرو حنا واقفين؟ دوزي ريحي، ولا عندك شي شغل؟ ايوا لقيتيني مشطونه الحاجة. ايوا مع حياة جاو فيها الخطاب. ايوا مع هاد الغلا مشيت للسوق ما لقيت ما نجيب. يا ربي السلامة، الا قلت لك 100 درهم ولات بحال 10 دراهم. ايوا شحال هادي ما ضربت فيها الضربة، وراكي عارفه وكل شيء على عينك الحاجة. تبارك الله تبارك الله، حياة الهبيله جاو فيها الخطاب. ايوا ما شاء الله، ما عندي ما نسالها. ايوا هانتي كتشوفي يا الحاجة، البنت اللي جبتها من العروبية ها هي غادي تروح وغتتزوج. ايوا بناتي ما سول فيهم حد، نقري فيهم ما نخلي ما ندير، او نلبسهم احسن لباس ونقريهم احسن قرايه. ايوا في الاخر يجيو البنات تاع العروبية يتزوجوا ويمشيو، وبنات المدينة هما جالسين مقردين حدايا. والله يا السعدية ما تقوليش هكا، ضحكتيني وانا ما قد على ضحك. عندك العشر قداش. ايوا كتهلاي في ولاد خوتك وتجيبيهم وتهلاي فيهم، وانتي غتزوجيهم. ايوا تبارك الله. وزيدون بناتك ما شاء الله قاريات، وغيجيهم ان شاء الله رزقهم، غير صبري مالكي مزروبه. ايوا المهم الا بغيتي شي عوين ولا شي حاجة، ها هي طامو وها هي الضاويه يتعاونوا معاك. لا يخطيك الزاهيه. ايوا هذه هي الجوره والا فلا، ما كنلقى حتى واحد من غيركم الصراحة. لا يخطيكم، لا نتيا لا عريصاتك لا ولادك، ديما مهليين فيا ومكبرين بيا.